ولك انا كيف قاعدة هيك ماني ضابه اجر على اجر؟ شو هالعالم هيدي معقول؟ يا الله انا عندي period، شو بدي اعمل؟ خلص اكيد مرحلهم عندي period طبعا، هلا بقول لهم عم يوجعني بطني. لك كيف قالك عين تطلعي من البيت ولابسه شورت قصير؟ اللي اختشوا ماتوا. ولو قصة شعراتك مثل الصبيان، ما بتعرفي انه البنت انوثتها بشعراتها؟ لك اي فريق football بدك تفوتي تتمرني فيه؟ عادي نضبي انت شغلتك بالمطبخ وبس. Sorry، عم تلعبي Counter Strike؟ ليش؟ ما في باربي تلعبي فيها؟ وهيدا الركض بالطبيعة وشعري يطير، انه لا مش مقبول. لا يا حبيبتي انت ما بتركضي وبيهز جسمك شمال يمين، شو بدهم يقولوا عالم عنا؟ 24 سنة؟ 24 سنة وبعدك ما تزوجتي؟ شو بدك تعنسي انت؟ لك انا 29 سنة، هي 24، انا 29 سنة وبعد ما تزوجت، شو يعني عنست؟ شو بدك تدرسي؟ تدرسي ادب انجليزي، ادب فرنسي، ادب عربي، اي شيء، المهم تطلعي معلمه، ليه؟ مشان ترجعي الساعة 2 على البيت، تطبخي لزوجك وتدرسي اولادك، لانه انت اخرتك للبيت. كيف قالك عين تلبسي اسود؟ الزهر وين؟ المكياج وين؟ تظبيط الشعر وين؟ ولك الكعب، الكعب اللي لابسه اسبادري طبيعية انت؟ Piercing على حاجبك وبنص دينتك، شو عم تحسي انت؟ اسا شوي طلعتيني مثل الشباب الزعران بالشارع. ولك وين ال vernis؟ وين تظبيط الضافير؟ هدول ضافير هولي؟ وين الضافير الطويل اللي عليهم vernis وستراس وكذا ومذا؟ بلا make up طالعه من البيت؟ ليه؟ شو صاير بالدنيا؟ ليه تطلعي مثل خيك جعفر؟ ليه؟ ليه بلا make up؟ بعدين وين شعرك الليس؟ ما البنت؟ لا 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 ما بينطق هيدا. لا خلص ما بينطق. خلص خلص. يعني لا. انت هذا مش منظر بنت ابدا. لا مش لا منظر لا لا بنت. لا مش منظر البنت بنت. لا. بتمشي بهيك بعدين بعدين برافو، إيه، 100% البنت بتعمل، البنت بتعمل، البنت خلص بتعمل، خلص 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 بقى، خلص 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 مجتمع، خلص خلص نحن وبدي احكي على صوت عالي. لا صوت المرأة منه عورة حبيبي.